السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك معكم اخوكم حسن العمريم دونك من المجموعة ديال فري فور مغرب. دونك مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة ديال الفورماسيون سور جي ال بي. دونك الهدف من هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا كيفاش غادي نابورتيو دي زوتيليزاتور انطلاقا من لاكتيف ديريكتوري وبداو يديروا لنا لوثنتيفيكاسيون ديالهم او نيفو ديال هاد لو جي ال بي هذا. دونك فوالا دونك باش نشرح لكم مزيان الوغ بستيلو ورقة هنايا. دونك غادي نتسناو هنايا. الوغ هنايا سيدي بقيتو الناس اللي تبعوا معنا الفورماسيون ديال ناجوس كنا درنا هاد القضيه بحال ولكن هنايا كاين شويه ديال الفرق في لا كونفيغوراسيون. بون جو في فو مونطري. دونك هنايا سيدي عندك نتايا هنا عندك لاكتيف دايركتوري ياك شوف معايا هنايا. دونك هنا عندك لاكتيف هنا عندك لاكتيف دايركتوري. هنا بيان سور عندك دي زوتيليزاتور. دونك هنا عندك دي يوزر كاين دي يوزرز. الوغ هنايا عندك سميتو لو جي ال بي. دونك هنايا عندك لو جي ال بي. دونك سكيل في سي كو نتايا هاد لي زوتيليزاتور اللي عندك اونجستري او نيفو ديال الدايركتوري بغيتو بدا اونجستري بغيتو بدا ديروا لوثنتيفيكاسيون او نيفو ديال جي ال بي. سيتادير نتا ملي تدخل البيسي ديالك مثلا جات على الصباح تدخل البيسي ديالك ياك. الوغ ملي تدخل نتا سيدي البيسي ديالك تدخل بواحد لوتيليزاتور بواحد المود باس اللي هو اونجستري او نيفو داك الشيء دايركتور. بيان سور كان شركه افونسي وكذا وهذا المهم. الوغ سكيل في سي كو حنايا بغينا ملي تدخل نتا او نيفو ديال جي ال بي باش تبدا تكري دي تيكي الا كان عندك شي بروبليم او نيفو دو طون بيسي ولا كنتي شي كليا ولا شي حاجه. دونك بيان سور بغيناك تبدا تدخل سميتو بواحد باللوغين ديالك وبالمود باس ديالك. اوكي غنبدا تدخل باللوغين ديالك وبالمود باس. دونك الشيء هو اللي غادي نشوفوه ان شاء الله الهدف من الحلقات ديال اليوم باذن الله الكريم. دونك غادي نجيو نديرو بحال هكا. دونك غادي ندخلو جي بي. دونك اوب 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 لا الوغ نيكل سوبر. الوغ غادي نجيو دابا الا بغينا نديرو لا باش نهضروا شويه على شي دونتيفيكاسيون اللي عندنا. الوغ باش نصلحوا هاد ليكستونسيون ديال ليماب. دونك غادي تانستالي واحد الا كنا تنخدمو سيغ كنا دابا حيت انا بالنسبه لي انا راه باقي تنخدم دابا سميتو او نيفو ديال تخدم سميتو في هادي في تخدم سميتو لو جي بي اللي كنت انستاليتو على ديما. ما تخدمش دابا على الانستالاسيون اللي كاينه او نيفو ديال تخدمش او نيفو ديال الانستالاسيون اللي كاينه سميتوها او نيفو ديال ويندوز. راه ويندوز كاينه الانيور ال داب. دونك ما غاديش تلقاو ولكن خصك تموديفي واحد لو فيشي ما بقيتش عاقل شو سميتو بي اش بي بوين اني جو مابيل بلو راه هو كاين في الريبرتوار ديال جي بي. دونك هادشي غادي نشوفوه في الحلقه الجايه كيفاش غادي نكونفيغوريو ال داب لان كاين واحد بتيت موديفيكاسيون خصنا افيكتوها الا كنا غادي نخدمو بالجي بي اللي كنا انستالينا على الويندوز. وانا ان توكا تنفضل نخدم سميتو سور ديبيان ولكن ماشي مشكل نوريكم كيفاش غادي نديرو ليها. الوغ باردون نرجعو للاوثنتيفيكاسيون. اوكي سو دونك غادي نجيو لهنا الانيورال لاب. اوكي سوبر سيدي. دونك حنا في انيورال لاب. دونك غادي نجيو لهنايا هاد البلوس اللي عندنا هنايا نجيو نبركو عليها. اوب لا الوغ هنايا تقول لك بري كونفيغوراسيون. دونك انا واش فالور باغ ديفو لاكتيف دايركتوري. دونك غنجي نبرك على اكتيف دايركتوري. راه ما نبرك انا اكتيف دايركتوري. دونك هنا غادي جينيري واحد فيتر دو كونيكسيون. دونك غادي نمشيو ايتاب باغ ايتاب. غادي نعطيو واحد لو نون. دونك غادي تقول له مثلا ال داب اوب. دونك ال داب اكتيف دايركتوري. دونك كوم سا. دونك سيرفور باغ ديفو وي غنخليها انا باغ ديفو. واش اكتيف وي اكتيف. دونك هادي راه مهمه القضيه دير ليه هنا وي سينو ما تقدرش امبورتي سينو. دونك هنا السيرفور بالنسبه لي انا السيرفور اللي غادي نخدم عليه هو هذا اللي هو 192.168.1.9. دونك انا بدلت ليه لادريس اي بي اللي كنت عاقل كان 1.8. دونك 192.168.1.9. دونك البورت باغ ديفو تخليه 389. دونك ما تخليش قيسو. دونك انا غادي نجيو نديرو الباز دين. اوكي سوبر. انت سيدي عندك لي زيتيليز عندك بزاف. الوغ جو ميكسكوز. دونك نتايا اخي الكريم اختي كريمه. دونك نتايا غتدخل بحال هكا. دونك غادي نسدو هادشي لينا. الوغ غتجي لهنايا. دونك غتبرك نتا على هادي غتجي لوتيل غتجي لهادي لوتيزاتور اورديناتور اكتيف دايركتور. ما غاديش نوريك كيفاش غادي انستالي هادشي وكيفاش غادي تكونفيغوري هادشي لان راه هادشي خص يكون عندك في الدم. اوكي ساو دونك نتا عندك لي زيتيليزاتور كاملين هنايا. دونك نتا عندك بزاف ديال لي باز دوني عندك بزاف ديال لي جروب. دونك سكي في سي كو نتا ما تبقاش امبورتي شاك الوغ شاك اونيتي دورغانيزاسيون بوحدها. هادي بوحدها هادي بوحدها وثاني تسنى ناجوتي الاخرى. لا هذا تيتعتبر تيقولوا فانا ودنك شي دور شي ضرب 4 ديال الدور تيقولوا هي. لا حنا غادي ندير واحد القضيه غادي نامبورتيو جميع لي زيتيليزاتور اللي كاين عندنا او نيفو ديال فري اف ار ام. دونك اللي تعني فري فور مغرب .com. اوكي دونك ساو
الوغ هنا تيقول لك ريكوبيري الباز دين. اوكي تقول لك هنا ريكوبيري باز دين. تقول لي خويا حسن شنو هي الباز دين، كنت توريشيها لينا ولكن حنا راه ما عرفناش كي داير. غادي نوريك واحد الطريقه جميله جدا. دونك غادي تبرك هنايا او نيفو ديال بروبريتي. دونك خصك نورمالمون تلقى هنايا واحد عاقل عليها بسميتها بالونجلي والله ما عاقل عليها بالفرنسي. دونك ايديتور داتريبيو جو مابيل بلو كومون سابيل اتريبيوش ايديتور. دونك هنايا باش اكتيفي هذيك باش تبان لك هذيك ايديتور داتريبيو. دونك غادي تجي لهنايا افيشاج. دونك غادي دير هنايا فونكسيوناليتي افونسي. دونك الفونكسيوناليتي افونسي دونك غادي تشوف هنايا انا اجوت لك شي لعيبات واش دار. اوكي دونك افتر دونك هنا غادي تجي فري فور ماغريب. دونك غادي تجي لهنا دير بروبريتي. بون حنا فرونسي دابا. دونك غادي دير ايديتور داتريبيو. غادي تنزل شويه غادي تقلب على واحد الحاجه اللي هي سميتها ديستانغويشن نيم. دونك هذيك ديستانغويشن نيم دونك راه هي دي ان. دونك انت الا عقلتي كاينه باز دين. عقلتي باز دين. دونك هاد دي معنيتها هي ديستانغويشن. دونك ديستانغي لو نو. اوكي الوغ هاي ديستانغويشن هي دي ان. دونك هي دي سي تساوي اف ار ام تساوي دي سي بوان كوم. دونك غادي نجيو نحطوها كيف ما هي. الا كان عندك كيفاش دير ليها. دونك اتوندي لي كاع. دونك جو مكسكوز. دونك غادي ندير عاوتاني فري فور ماغريب بروبايتي. دونك ايديتور داتريبيو ديستانغويشن نيم. دونك غادي نجبرك عليها كوم سا وندير ليها بحال هكا كوبيا. اوكي دونك انا ما عنديش كي ندير كوبيا من هنا ومن هنا. دونك غادي نعقل عليها وغادي نحطها بحال هكا. دونك غادي ندير ليها دي سي. اوكي ندير ليها فري مغرب. دونك دير فاصله ما ندير لها اسباس لا والو. دي سي تساوي لنا كوم. اوكي اللي هي فري فور مغرب كوم. Alors, d'un du compte pour les connexions non anonymes. Donc, on a bien sûr à dire le compte administrateur. Ok? Le compte administrateur. Donc, il y a ajouter le compte administrateur. C'est que le d'un le distinguish name. كي غادي دير لي اخي الكريم غادي دير لي نفس الطريقه. دونك غادي تجي لهنايا. دونك هنايا عندك غادي تشوف انت فين حاط هذاك لو ادمينستراتور. دونك ان توكا تيكون هادي ديفولت يعني باغ ديفو تيكون هنا في ادمين يعني في واحد كاري واحد اليوزر. دونك هي هذا اول كونت ادمينستراتور. اوب لا ندير لي كوم سا. دونك غادي لي بروبريتي غادي لنا ايديتور داتريبيو. دونك ايديتور داتريبيو غتهبط شويه هنايا. اوب دونك هي هادي. دونك هادي هي ديستانغويش نيم ديال هاد كونت ادمينستراتور. دونك غندير لك بحال هكا كوبيا وشوف كي دير لي انت شكون. اوكي اخي الكريم اختي كريمه. دونك غادي ندير له بحال هكا. غادي نجيو غادي انا نعقل عليه. غادي نقول سيدي سي ان تساوي لنا ادمينستراتور فاصله. دونك سي ان يوزرز يعني لي زوتيليزاتور يوزرز باردون. غنجيو نكوبيو هاد العجب هذا اللي كاين هنايا. اوب دونك غادير بحال هكا. غادي وهنايا نو مو دو باس دي كونت بور لي كونيكسيون انونيم. غادي دير اخي الكريم اختي الكريمه غادي دير لو كونت لو مود باس ديال لو كونت ديالك ديال هاد الادمينستراتور اللي مشتري او نيفو داكشي ديريكتوري. دونك راه بيان سا غادي ندير مود باس ديالي. اوب دونك ستيل في غادي نعاودو نراجعو هادشي. دونك انا درت هنا اكشي دايركت سيليكسيونات. دونك استقبال با ديفو سيليكسيونات اكتيف وي. دونك 192.168.309. دونك هنايا تك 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 تك. دونك سي بون. دونك انا بغيتي تاجوتي شي كومونتير ولا شي لعيبه ولا بحال هكا. Donc ajouter, super nickel. Donc voilà. Donc à ajouter les là. Donc la boîte tu trouves tester. Donc la boîte tester غتجي LDAP هادي. ما غتجيش LDAP هادي غتجي لنا تيستي. غدير هنا واحد لو بتي تيست. هنا ساكسيفال يعني تيست réussi serveur principal LDAP هادي. Donc عاود لي تيستي. Nickel, super nickel. Tout ça marche bien, la vie en rose. Alors شنو غادي نديرو من بعد اخي الكريم اختي الكريمه. ما يديرش السر. هنا غادي نجيو هنايا ليوتيليزاتور. راه ما تجي انت ليوتيليزاتور خصك تلقى هاد ليزون انوير ال داب. خصك تلقى هاد ليزون انوير ال داب. دونك انا سولتكم واحد السؤال وخصكم تجاوبوني. دونك هاد ليوتيليزاتور دابا حنا اللي غادي ناجوتيهم او نيفو بالاد دي شمن اوتوريزاسيون غادي ياخدو. اللي جاوبني عنده درهم. يلا اللي جاوبوا عندنا درهم. ما ياخذوش هاد الوقت راه قلت لكم في الحلقه اللي فاتت. دونك فوالا سي تري بيان غادي ياخذ سيرفيس. دونك اللي هو علاش لان البروفيل بار ديفو. الو بروفيل بار ديفو دونك اللي هو سيلف سيرفيس اللي هو البروفيل بار ديفو. دونك جميع لي زيتيليزاتور اللي اجوتيو غادي ياخذوا سيلف سيرفيس. دونك هنا غادي تجي لي زيتيليزاتور اخي الكريم. دونك غادي تجي ليزون انوير لاب.
Donc, à dire importer des nouveaux utilisateurs. Donc là, دير rechercher. غادي يطلعهم لك. دونك غادي يطلع لي جميع لي زيتيليزاتور اللي انايا عندي او نيفو د لاكتيف دايركتوري. دونك انا الا رجعت سميتو الار دي بي ديالي. دونك هنا انا عندي كونتا. دونك هنا عندي واحد سيرفيس كونتا عندي فيها الكوم على كونتا واحد يوتيليزاتور كوم 1 كوم 2. الا دخلت لايتي سو انا عندي اي تي 1 اي تي 2. سو الا دخلت انا ار اش اللي ما تيحملهاش لايتي دير واحد الخاصيه. دونك هنا الار اش 1 ار اش 2. دونك اونتر بارونتيز راه ما كاينش شي ار اش في العالم ما عندوش مشكل مع لايتي. ما كاينش شي اي تي في العالم ما عندوش مشكل مع لايتي. انا واحد منهم. دونك هنايا دونك انت ملي تبغي اجوتي لي زوتيليزاتور ديالك غدير له اوب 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 غتسيليكسيوني انت فقط داكشي اللي باغي. اوكي سو دونك غادي دير ليه بحال هكا غدير ليه كوم سا امبورتي. اوكي غادي دير ليه اونفويي كوم سا. دونك دابا حنا تاجوتينا سميتو لي زوتيليزاتور. دونك هاد كونط ادمينستراتور ما غاديش ناجوتيه. دونك مي غادي ترجع انت لي زوتيليزاتور. دونك غادي نلقاو سيدي ار اش 1 ار اش 2. دونك كيما تشوفوا انه سميتو ريكوبيرينا لادريس دو ميساجري. الو واحد القضيه جد مهمه اخي الكريم اختي الكريمه غادي ننوه لكم بها. واخا انا ما غاديش ندير كور ديال السيستم ولكن واحد القضيه جد مهمه. الناس اللي خدامين في لي زونتربريز سورتو ولا الناس اللي غادي يخدموا على في لي زونتربريز ولا تولي عندنا الشركه ديالهم مي تجي خصها لك شي تخدم اكتيف دايركتور. وراه اكتيف دايركتور احسن حاجه دارتها مايكروسوفت هو هادشي ديال اكتيف دايركتور. اقسم لكم بالله راه احسن حاجه اللي درتي لاكتيف دايركتور وفيه طرف الخبز. ماشي ديك من الاخر راه فيه طرف الخبز وفيه طرف الخبز. دونك هنايا ملي تجي تكري انت دي زوتيليزاتور حاول فكر سيرتو تسبيسيفي لادريس دو ميساجري ديالو. لان انت ملي تكري يوتيليزاتور هنايا باش تعرف واحد القضيه. راه ملي تكري انت واحد يوتيليزاتور انا ملي تكري يوتيليزاتور غادي راه هي سميتو هذا نون دوفرتور ديال لا سيسيون. راه هادي راه ماشي alors ماشي سميتو ماشي لادريس دو ميساجري. دونك سكيل في سي كو انت تبدا تسبيسيفي لادريس دو ميساجري. مثلا انا دخلت هاد او نيفو ديال لوتيليزاتور غتسبيسيفي لادريس ميساجري ديال. دونك انا راه سبيسيفيتها مانيولمون. و ان فيت خصك من الاحسن سميتو ملي تكري سميتو دي زوتيليزاتور تبدا تسبيسيفي لو نون كومبلي وفين جا في الديسكريبسيون ديالو شنو تيدير نيميرو التليفون اللي كان عنده لادريس. دونك هنايا البروفيل كنتي تستعمل انت بروفيل تشينو ولا بروفيل لوكال انسي دو سيت. اوكي دونك جيسبر تكونوا هاد القضيه دي سورتو الله يرحمكم الوالدين دو سبيسيفيو. اوكي سو دونك هنايا ريكوبيرينا سميتو لي سادريس ميساجري. دونك سكيل في سي دونك انايا الا دخلت دونك انا ندخل نبدا سميتو الا دخلتي او نيفو ديال اي تي 1. دونك سو دونك دخلتي او نيفو ديال اي تي 1. دونك هنا غادي ياخذ لابيلياسيون يلا اخوان. دونك غادي ياخذ سيرفيس لان هو لو باغ ديفو. انا بيان سور لايتي ما بغيتيش ياخذ سيرفيس غادي بغيتو ياخذ سميتو سوبر ادمين ولا من الاحسن نعطيوه بون لاينر نو ادمين نو نعطيوه تكنيسيان. اوكي مثلا هذا غادي نعطيوه تكنيسيان. اوكي غادي ندير لي اجوتي بحال هكا. دونك غادي ندير ليه كوم سا غادي نحيد لي سيلف سيرفيس ندير لي سوبريمي ديفينيتيفمون وندير لي اونفوي ساو. اوكي دونك هو خدا سميتو لو بروفيل تكنيسيان. بروفيل تكنيسيان كاين عندهم كاينش لعيبات ناقصين عندنا في كونفيغوراسيون لادمينستراسيون اوسي. ساو دونك انا غادي نجي غادي نديكونيكتي. دونك انا غادي نديكونيكتي. دونك غادي ندير اي تي 1. دونك غادي نعطيه لو مود باس ديالو. دونك ها هو دخل ليا. دونك كيما تشوفوا انه عنده شي لعبات ناقصين لان سميتو دخل بالبروفيل عطيتو البروفيل تكنيسيان. اوكي دونك هنا في كونفيغوراسيون راه واحد دونك سوبر ادمين هو اللي تكون عنده شي لعبات زايدين. اوكي دونك هادي وحده من الجويجات. دونك الا بغيتي سميتو دير انت كونس اخي كريم اختي كريمه. دونك غادي دير كونس بلاتي غادي ندخلو بالكونط ادمينستراتور. دونك انا جي بي putain non je me suis trompé dans le mot de passe. Donc tac tac alors هنايا hop donc là جيت انا l'utilisateur. donc utilisateur ها هو اخي الكريم اختي كريمه. دونك انا عطيتو اي تي عطيتو سميتو لو بقيتو عاقلين. دونك انا عطيتو لابيلياسيون ولا واش ما كناش سوبريمينا هذا ولا شنو. لا كنا نورمالمون سوبريمينا سيرفيس. ما بقيتش عاقل شنو كنت واش سوبريميت ولا لا. دونك غادي ندير له كوم سا سوبريمي ديفينيتيفمون. بون بريف هكا نعاودو نرجعو لليوتيليزاتور. دونك غادي نشوفو اي تي 1. دونك هو لابيلياسيون نورمالمون فوالا تكنيسيان. الوغ انا الا بغيت ندخل سميتو او نيفو الا بغيت نعطي ليه دي زيتر زوتيليزاتور. دونك هذاك لي زوتر زوتيليزاتور اللي عندي اللي تاجوتيش راه كاملين تياخدو باغ ديفو سيلف سيرفيس. اوكي سيلف سيرفيس يعني انه فقط يكري تيكي ويشوف دي تيكي ديالو. اوكي دونك هو الهدف هذا هو الهدف هو لو بوت دو جو. اوكي
دونك مثلا انا ايتي دو سميتو هو الشاف ديالي، دونك غادي تعطي انت واحد سوبر ادمين، دونك اللي انا هو الشاف، دونك هو اللي يقدر يدير اي حاجه. دونك غادي لي كوم سا، دونك غادي لي سوبريمي ديفينيتيفمون. دونك ابري غادي تعطي انت سوبر ادمين، دونك اوب لا يوتيليزاتور كوم سا سي بون. الوغ انت الا ديكونيكتيتي كوم سا، دونك درتي اي تي 2، دونك هنا دير ستارت كاع 6 13 كوم سا. putain non. دونك غادي دير اي تي 2، مبقيتش عاقل المود باس الصراحه. نو هو هذاك ستارت ماسي، هو هذاك. دونك فوالا نيكال. دونك غادي تجي دير حتى هنايا. دونك فوالا ها هو كيما تشوفوا خدا البروفيل سميتو ادمينستراتور. دونك راه هو مكونيكتي اترافير هذا سميتو هذا سميتو اترافير سميتو يعني تيورك يعني هاد اليوتيزاتور هو ديجا اونجستري او نيفو ديال اكتيف دايركتوري. دونك دابا ان شاء الله نشوف الله كريم غادي نشوفوا كيفاش غادي اجوتو دي يوتيزاتور انطلاقا من اكتيف دايركتوري، ولكن مع جي بي اللي كاين انستالاسيون ديالو او نيفو ديال اللي كاين انستالاسيون ديالو او نيفو ديال ويندوز سيرفر. دونك فوالا si vous avez des questions مع l'installation ديال GLP au niveau ديال ديفان n'hésitez pas. دونك انا غادي نوريكم كيفاش غادي يعني كيفاش غادي واحد لا لين غادي سميتو غادي تكون ديكومونديوها، وكيفاش غادي تاجوتيو سميتو دي يوتيليزاتور. فوالا دونك si vous avez des questions n'hésitez pas. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.